السلام اخوتي، صافا بخير؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ صافا الدراري، غادي نكمل الاجوبه على لي كيسيون ديالكم. اي دونك اليوم غنجاوب على واحد الكيسيون اللي مهمه وجباتني زوينه، كتبين ان الصوت عنده واحد ليسبري زوين. اللي قال لي دونك سميتو ادم مختار، اللي سولني قال لي العز خي بونعيم. واحد الكاستيون: واش ممكن ندير ستاج ريموتلي من الدار في دي زونتربريز انترناسيونال من فرنسا ولا يو اس اي؟ اوكي، دونك كاستيون مهمه الصاد. سو دونك الدراري خصني نقولها: حطوا دي جيم الدراري عجبكم لي كونتوني وبارطاجيوه مع لي زامي تاعكم، الاصدقاء تاعكم اللي تيقراو معاكم. دونك والسيت ابونا اللي مكتوش ابوني. اوكي. سو دونك الساط تيسول واش يقدر يدوز ستاج مريح في الدار مع دي زونتربريز انترناسيونال اللي في العالم، دونك ماشي في المغرب. هاد القضيه زوينه. علاش؟ اول حاجه حيت غادي تتعامل مع ناس اخرين من غير الناس اللي مولف التعامل معاهم. دونك غتخرج من ديك لا زون كونفور ديالك ديال المغاربه بوحدهم، وغتتعامل مع ناس اخرين بلغه اخرى وبدي كود كومونيكاسيون اللي مولفهمش انت. واش ممكن ولا ماشي ممكن؟ وي كاريمون. علاش؟ حيت غتجي، المهم راك جوبونس الا تكون قلبتي في سوا في انديد ولا في دوطخ سيت ويب، دونك indeed.com ولا في ستاك اوفرفلو والسي، كتلقى دي زوفر دي ستاج دونك ا ديستانس من الدار كتخدم معاهم. اي نورمالمون حاجه اخرى هي ان لي ستاج جوبونس هاد خوتنا غيديروا لك ان ستاج، غيديروا لك ان فغي ستاج، حيت غالبا في المغرب لي ستاج سا ديبون تا وزهرك. دونك انا في المغرب شحال دوزت من ستاج؟ نقول لكم شحال دوزت من ستاج. دوزت ستاج نفكر فيت في اول ستاج فين دوزتو؟ دوزت ستاج في الرباط في واحد لونتربريز في الكاتريام اني ديالي. ما درت فيه بون والو، كندير فيه الترجمه من اللغه الانجليزيه للغه الفرنسيه. ما درت فيه والو، دونك دوزت 3 سيمانات ومبقيتش كنجي، ما مشيتش صافي. عرفت راسي نخسر غير العاقه الي روتو، نخسر الوقت تاعي اكثر من العاقه. تاني ستاج دوزت واحد ستاج في واحد السبيطار، دونك غير باش ناخد اتيستاسيون باش نديها ليكول. ما تا هو ما درت فيه والو، صاوبت ابليكاسيون بوحدي في الدار ومشيت سوتنيتها بحال ان بروجي اكاديميك. ودوزت واحد ستاج اخر، دوزت دوطخ ستاج ما عقلتش عليهم مزيان، ولكن ستاج لي فريمون ان ستاج سيتي ستاج فان ديتود اللي دوزتو في لا بانك سنترال بوبولار في السياج ديالها في كازا. هذاك سيتي ان فري ستاج، سيتي افيك ان سويفي، بنادم كيجي عندي كيقول لي فين وصلتي هادي، و ils avaient besoin de ce truc. دونك دوكو بقاو تابعيني، كاين سويفي، دونك تيجي عندك ماناجر تيشوف معاك فين وصلتي كدا من هنا. اي دوكو دونك ستاج غالبا في المغرب سي كو دونك باك صاحبي كتجي كدوز ستاج تبقى عاصر، كيعطيك اتيستاسيون، كتمشي للدار كتعطيها ليكول، ما كتستافدش فريمون شي حاجه. دونك غالبا ما غادي دوز ستاج مع شي انتربريز انترناسيونال، دونك غالبا غادي يخلصوك، ومعناها ملي غادي يخلصوك غادي خصك تعطيهم شي حاجه بمقابل، خصك اون كونتر بارتي تعطيهم واحد العمل. هنا في فرنسا لي ستاج انا دوزت ستاج في اورانج كنت نتخلص 1200 اورو، نتخلص هي اكثر من مليون و40 الف ريال في الشهر مغربيه. دونك وهنا داير واحد المينيموم ديال المينيموم
يمكن تفوت ما يمكنلكش تخدم ان ستاج يكون فيه يمكن شهر ولا شهرين بلا ما تخلص فيه. اون فوا كتفوت واحد المده خاصك تبدا تخلص. اي دوكو ما جو بونس اوسي سور انترنت ضروري غيكون ضروري واحد الخلاص، واحد ريمونيراسيون ضروريه. اي دونك ابار لو فيت انك غادي تخدم شي حاجه مزيانه وغادي تسناو منك اون كونتر بارتي وغادي يتبعوك عليها، يبقى يكون ضروري ان انكادرومون. دونك هادو كاملين دي حوايج اللي مزيانين. دونك يغيست ان بتي كومون دير واحد البتي بروبليم، هو شوف نتا واش هاد الستاج دايرو نتا راسك باش دير ستاج ولا دايرو ليكول. حيت ليكول بعض المرات تقدر تقول لك لا انا بغيت ستاج ماشي ريموتلي ماشي ا ديستانس، مي ان ستاج اللي تكون سور بلاص وتتعامل مع بنادم وتتعلم كومون دير تعلم ديك لا في وتعلم لو ترافاي اون ايكيب، كومون ديك لي انتراكسيون تيكونوا بين لي زيكيب واللعيبات وكذاش. واخا هو اون ميم طون راه في او نيفو فيرتوال ولا نيفو ريموت، دونك تيكون واحد حيت تكونوا تديروا دي ريونيون بار سكايب ولا دي كومون دير دي ديلي meeting aussi par Skype, donc tu connais des interactions par mail, des trucs comme ça. Mais peut-être l'école تقدر تقول لك لا خاصك ضروري تمشي دونك تلقى ستاج اللي غادي يكون فري دونك فيزيك. دونك هذا هو البتي بيمول اللي يقدر دونك يكون فيه مشكل. ما سينون سي اون تري كومون دير بون انيسياتيف باش تلقى ستاج كوم سا ا ديستانس وتخدم مع ناس شي با في الهند ولا في يو اس اي ولا في فرنسا. دونك يقدر دونك حاجه مزيانه كاع وغتكون ان غران جو بونس بلوس في طون سي في من بعد ما غادي تبغي تخدم. سو وصات هذه كانت لا ريبونس ديالي. الا عجباتك حط لي لايك وتابونا، وما عجباتكش حط لي ديزلايك وقول لي علاش ما عجباتكش. اي سو شي حاجه اخرى ما فهمتيهاش حطها لي بار كومونتير ونجاوب عليها. يلا تهلا بيس.